لبنان بلد الإيمان والقداسة والأنبياء والتقاء الأديان. بلد أكثر من 5000 سنة علاقة بين الأرض والسماء تتجسد بأنهره وجباله ومعابده المقدسة. بلد بيتميز بتنوعه الديني والمذهبي ويلي فيه 18 طائفة، ودستوره بيكفل حرية المعتقد وممارسة الشعائر الدينية، ويلي أهله رافعين راية العيش المشترك من زمن وزمن، وبعضهم بيلبدوا ببعضهم. من زمن الإمبراطورية البيزنطية للفتح الإسلامي بالقرن السابع، وصولاً لاتفاق الطائف والدوحة بالقرن العشرين و21، من قسطنطين وأبو بكر الصديق ل 8 و14 أذار لبيت متكرر. من بعد ما عرفنا عن الانهيار بأول حلقة، ووضحنا بتاني حلقة الخطوات السياسية والاقتصادية والاجتماعية يلي وصلت لهالانهيار، منناقش بهالحلقة مين المجموعة الدايرة القرارات اللي وصلتنا لهون، ومنشرح توازن القوى الحالي بلبنان، ومنحدد كيف قدروا أمراء الحرب يحافظوا على السلطة على مدى عقود. ليك إذا بدك كفي يعني فوت دغري بالجزء الأول واختمها. شو المشكلة نادين؟ إنه كانت شوي طويل الانترو، لا برنار؟ بس إنه عم بقول القصص الضرورية، شايفتينها عم بلت شمال يمين؟ لا بس إنه مثلا بارت قسطنطين أبو بكر الصديق إنه شوي مط، يعني برأيي الفكرة وصلت بلاه. يعني فهمنا إنه التنازعات الطائفية مبلشة من القرن السابع، بس إنه هذا فيديو قصير مش دوكيومنتري ساعة ونص، عرفت؟ إنه الواحد بده يكون شوي ذكي بالوقت، يعني بالنهاية خير الكلام ما قل ودل. أنا بدي مصلحتك، يعني بكرة بتشكرنا هالملاحظات. بالبلدان الطبيعية يسمى موظف الحكومة اللي بيترأس وزارة وزير، ونفس الشيء رئيس الدولة يسمى الرئيس، ورئيس برلمان يسمى رئيس مجلس نواب، والمجتمع السياسي اللي بيشتغل تحت قيادة الحكومة يسمى الدولة. بلبنان يعرف المجتمع السياسي بعدة أسامي مثل السلطة، الزعماء، ميليشياوية، مجرمين، حرامية، وبعد 2019 صاروا معروفين أكتر بالمافيا، أوليغارشية. بهالحلقة ومن شان الاختصار رح نسميهم المنظومة، وهالمصطلح بيشمل الزعماء السياسيين اللي بيتحكموا بالأحزاب الطائفية وغير الطائفية وبعمليات الدولة والحكم على الأرض، وكمان مجموعات المؤسسات الاقتصادية والمالية التابعة أو الداعمة لهم مثل البنوك وشركات التأمين وشركات النفط والموتورات والشركات الكبيرة، ويتحكموا بالنقابات وبالمقاولات والنقل والمدارس والجامعات والمستشفيات والمؤسسات الدينية والتلفزيونات والميديا والجرايد والصحف والأندية الرياضية والكشاف وبعلو الجبل بالمد بالجزر وبحالة التأس. ما رح نتعمق بهويات الأشخاص اللي بشكل المنظومة، بما أنه صورهم وأساميهم وأعمالهم وسيرتهم الذاتية صارت غنية عن التعريف. إنما مهم نحكي عن النظام السياسي الطائفي اللي بيحضن هالمنظومة وبيضمن استمرارها. ليك شي مرة متخيل السيفي تبع مسؤول لبناني؟ أبيض مثل الثلج. ايه انه شو بده يكتب فيه انجازاته؟ في يكتب ليستة السوبر ماركت مثلا، ايه، او انه يقيد عليه ضوء الترنيب. أو فيه يطوي كذا طاوية ويسند فيه إجر طاولة عم بتلك. ايه، او انه مثلا في اذا كان حاربوه مثلا يكتب الانجازات وهيك يزيد بكتير صغير، مثلا حاول ان اراد كان بنيته، عرفت؟ وبيرجع بيسند فيهم إجر طاولة عم بتلك من بعدها. إذا بنرجع بالوقت لورا، كتير لورا، يعني سو بالقرن الأول أو الثاني، أغلبية الناس اللي عاشوا بما يعرف اليوم بلبنان كانوا وثنية لحديث القرون الأولى بعد الميلاد، بس اعتنق جزء منهم الديانة المسيحية بالتوازي مع انتشار الإمبراطورية البيزنطية. مع الفتح الإسلامي بالقرن السابع اعتنق قسم من الناس الدين الإسلامي. اصطدم الفتح الإسلامي بالدولة البيزنطية، ووقتها في ناس رحبوا فيه ليخلصوا من ظلم البيزنطية، وناس ما عجبهم وخافوا منه. من بعدها بلش الصدام لما اجوا الصليبية من أوروبا وتقاتلوا مع الشعوب هون، ومنهم بقي ومنهم راح، بس أكيد عرفت المنطقة تقاتل متكرر بهالمرحلة وصار في طوائف مسلمة وطوائف مسيحية. وبالقرن ال11 برزت طائفة الموحدين المعروفين بالدروز وأسست نفسها بالمناطق الجبلية بلبنان وسوريا، ومن وقتها صارت مجموعة دينية وسياسية مهمة بلبنان. ومع هالثلاث جماعات الدينية الأساسية بتبتدي مسيرة العيش المشترك بلبنان.
لبنان هو جمهورية برلمانية ديمقراطية بتقوم على توزيع السلطة على أساس طائفي بين المسيحيين والمسلمين. من قبل كانوا الناس تحت حكم السلطنة العثمانية، وتغيرت حقوق الطوائف من وقت للتاني من خلال الامتيازات يلي كان يعطيها السلطان بكل أراضي الدولة العثمانية. بس بالقرن ال19 صارت الطائفية السياسية مثل عرف تأسيسي بجبل لبنان، ومن بعدها ترسمت بأول دستور لبناني بال1926 لما صار في لبنان الكبير. تأسس أول مجلس طائفي تمثيلي رسمي بموجب ترتيبات شكيب أفندي بال 1845 بعهد السلطنة العثمانية. وقتها تقسمت إمارة جبل لبنان لقائم مقامية شمالية بيترأسها حاكم مسيحي، وقائم مقامية جنوبية بيترأسها حاكم درزي بتفصل بيناتهم طريق الشام. وترسخ زمن المتصرفية مع تشكيل مجلس إدارة على أساس طائفي. ليك شو يعني ترتيبات شكيب أفندي؟ مين شكيب؟ شكيب كان وزير الخارجية العثماني بوقتها، وترتيبات يعني حاول ينظم الحياة السياسية بلبنان، وأسس عدة مجالس ونوع من النظام القضائي، وقسم الأعضاء والصلاحيات بحسب الطوائف. قال لك هياها شكيب، عليناها. Little did شكيب know. كان في دايماً صراعات بين العثمانية والأوروبية للسيطرة على المنطقة، وبعض هالصراعات كانت دموية. عنا بلبنان كمان مثل ما عم بيصير اليوم تحول هالصراع لطائفية، وقبروا الدروز والمسيحية بعضهم بوقتها. بال 1861 حطوا مندوبين القوى العظمى اللي اجتمعوا مشان مشكلة جبل لبنان بروتوكول خاص ولد من خلاله شيء اسمه المتصرفية، وبيفصل بالتالي جبل لبنان عن بيروت ومدن الساحل والمناطق البقعية اللي ضلت تابعة لولاية دمشق. بيعتبر بعض المؤرخين أنه هذا البروتوكول عطى الدول الأوروبية دور مباشر بالتدخل بشؤون البلد. ففرنسا ثبتت حالها راعية للطائفة المارونية، وروسيا رعيت الطائفة الأرثوذكسية، والنمسا اهتمت بالطائفة الكاثوليكية، وإنجلترا اهتمت بالدروز. هيدي بال 1861 تما حدا يضيع. مش عم نحكي عن اليوم. معلش لو بدي فوت بتفصيل صغير ويمكن مش كتير ضروري، بس بحب وضح ليش سموا منطقة الجبل متصرفية والحاكم متصرف. هو بالفعل اختلفوا أعضاء اللجنة الدولية على اللقب، فما حبوا لفظة أمير لأنها بتستفز الصدر الأعظم العثماني وبتذكروا بإمارة لبنان اللي ما صدق كيف تخلص منها. وما حبوا لفظة والي لأنها مثل لقب الولاية العثمانية اللي بيحكموا الأقاليم المجاورة، ما بصير. وكمان ما حبوا لقب حاكم لأنه شافوه فيلجار وكليشيه. ولقب رئيس جمهورية ما كان واصل على المنطقة بعد. وبعد جمعتين من الأخذ والعطاء والقبض والفر والمد والجزر بحل الإلهام على المندوب الفرنسي اللي طلع باسم متصرف، وشارك فكرته مع الشباب بالبرين ستورمينج سيشن، ووافقوا عليها الكل بما أنه الكل كان عامل رايترز بلوك وما بقى حدا له جلادة الموضوع. ومن هيك 100 سنة من بعدها اضطرينا كلنا نحفظ ألقاب غريبة وبتشخشب بدروس التاريخ. هيدا وما رح فوت بقصة القائم مقام. عظيمة القصة برنار. المهم، متصرف جبل لبنان كان مسيحي وأجنبي، بيعاونوا مجلس لبناني منظم على أساس التمثيل الطائفي. وبس تأسس لبنان الكبير بال 1920 وانكتب دستوره الأول بال 1926 صارت الطائفية ركيزة أساسية بالنظام السياسي. وبينما اعتبرت الطائفية بوقتها وسيلة للفرنسيين ليضمنوا تفوق الموارنة من حيث التمثيل، ترسخت الطائفية السياسية بس أخذ لبنان استقلاله، وصارت مبدأ أساسي ارتكز عليه المساء الوطني بال 1943، واللي صدق عليه بشار الخوري ورياض الصلح أول رئيسي للجمهورية وللوزراء بالدولة المستقلة الجديدة. حصر المساء الوطني رئاسة الجمهورية بالطائفة المارونية، ورئاسة الوزراء بالطائفة السنية، ورئاسة مجلس النواب بالطائفة الشيعية. كمان عطى طائفة الروم الأرثوذكس مناصب نائب رئيس الوزراء ونائب رئيس مجلس النواب. ووزع المساء مقاعد مجلس النواب اللبناني على أساس الهوية الطائفية من خلال صيغة بتضمن تمثيل الطوائف الدينية حسب إحصاء السكان اللي عملته السلطات الفرنسية بال 1932، ويلي باي ذا واي كان آخر إحصاء سكاني رسمي بينعمل بلبنان. مرحبا. السلام عليكم. مرحبا. بونجور. مسيحية. انعمل المساء الوطني لحل الخلاف بين اللبنانية بخصوص طبيعة دولتهم، بما أنه برامجهم ورؤيتهم لشكل البلد كانت كتير مختلفة عن بعضها. قبل 1920 كان في بعض الجماعات اللي كان بدهم يلتحقوا بمملكة عربية كبرى كانت عم تتشكل وبيترأسها الأمير فيصل الأول بن حسين،
في جماعات تانية أصرت إنه تقوم دولة مستقلة بتمارس سيادتها بالكامل أو تخضع للانتداب الفرنسي أو البريطاني أو الأمريكاني. بالضبط نادين، عم تقري صح. بعد الحرب العالمية الأولى اختلفت آراء اللبنانية من جديد، وفي منهم كان بدهم الانتداب ومنهم أصروا أن تكون فرنسا المنتدبة في حال اعتماد هالخيار. أما البعض الآخر فضلوا يلتحقوا بفكرة المملكة العربية الكبرى، ورجع هذا جدل للواجهة سنة 43 على الساحل اللبناني. بس رجعوا حسموه نوعا ما بشارة الخوري ورياض الصلح من خلال الميثاق الوطني، يلي بيقول أن لبنان دولة مستقلة مقربة من دول الجوار العربي وصديقة للفرنسيين، وأن المسيحيين والمسلمين بيخضعوا للدستور وبتشاركوا السلطة بين بعض. It's very simple. simple but complex. ما كانت فعلا مشاركة لأنه من وقتها وهن بيتخانقوا على السلطة. اندلع النزاع عن جديد سنة 1958 بس جرب الرئيس الماروني كميل شمعون يضمن ولاية رئاسية تانية وواجه معارضة قوية من الجهات المسلمة. تفاقمت هيدي الأزمة لحد إنه اضطر الرئيس شمعون يطلب المساعدة من حلفائه بالغرب، الشيء اللي أدى إنه ينتشروا قوات مشاة البحرية الأمريكية ليساعدوه يضبط التمرد. وكانت هيدي مثل حرب أهلية صغيرة بس الحمد لله عابرة للطوائف. صحيح، سموها وقتها عملية الوطواط الأزرق. مين بيطلع فيهم أسامي هالعمليات؟ باتمان. Okay, we're gonna call this one Operation Blue Bat. شو عم يمزح معك؟ زاد الصراع الطائفي السياسي تشنج بالستينات بسبب وجود فصائل المقاومة الفلسطينية بلبنان وعملياتها المسلحة انطلاقا من الأراضي. فشنوا عناصر المقاومة الفلسطينية عمليات من لبنان لتحرير فلسطين، واشتبكوا مرارا مع الجيش اللبناني بالجنوب، وانقسموا اللبنانية نتيجة هذا الواقع لمعسكرين رئيسيين. الأول هو الأحزاب السياسية المسيحية اللي بتعارض الوجود الفلسطيني المسلح بلبنان، والثاني هن الأحزاب السياسية اليسارية اللي دعمت بقوة القضية الفلسطينية واعتبرت أنه من واجب لبنان مقاومة الصهاينة. وساهم انتشار فكرة الوحدة العربية بقيادة جمال عبد الناصر بمصر واليسارية اللي نتجت عن انتشار الشيوعية بتشكيل كتلة كبيرة داعمة للقضية الفلسطينية. وضمت هيدي الكتلة مسلمين ومسيحيين ووقفت بوجه الأحزاب المسيحية اليمينية بقيادة حزب الكتائب. كملت الاشتباكات بين الجيش اللبناني اللي اتهم بوقتها أنه متحيز لليمين المسيحي والفصائل الفلسطينية اللي وسعت رقعة انتشارها ووصلت للشمال، وهالشي مهد الطريق لاتفاق القاهرة اللي انعمل بين السلطات اللبنانية ومنظمة التحرير الفلسطينية بال69. موديو قائد الجيش اللبناني العماد أميل بستاني باسم الرئيس شارل الحلو ورئيس منظمة التحرير الفلسطينية ياسر عرفات الاتفاق اللي سمح للفلسطينية يحطوا قواعد عسكرية بجنوب لبنان والمشاركة السياسية داخل المخيمات الفلسطينية من دون تدخل الجيش اللبناني. يعتبر اتفاق القاهرة نقطة تحول رئيسية بتاريخ لبنان المعاصر، بما أنه بسببه وسعت الأحزاب المسيحية مثل الكتائب التعبئة ودربوا ميليشياتهم ليواجهوا الفصائل الفلسطينية المسلحة اللي اعتبروها تهديد خطير للبنان. بنفس الوقت دعمت الأحزاب اليسارية القضية الفلسطينية وشاركت بتدريبات عسكرية مع منظمة التحرير، وهيك تأسس كتلتين يلي هن الجبهة اللبنانية اللي جمعت الأحزاب المسيحية، والحركة الوطنية اللي انضم تحت رايتها الأحزاب الداعمة للفلسطينية والأحزاب اليسارية مثل الحزب الشيوعي والاشتراكي والقومي ونسبة كبيرة من اللبنانيين الناشطين سياسيا. وساهم هذا الانشقاق بإشعال مواجهات جديدة أعنف من اللي قبلها، مع أنه هي بالفعل استمرار لانقسامات سابقة على هوية البلد وتنافس على السلطة، وكمان تنافس بين أفكار متضاربة حول إدارة المجتمع. في ناس ركزت على سيادة البلد بغض النظر عن كل شيء عم بيصير حواليه، وناس كانت بتآمن بالحرية ونبذ الظلم بشكل عام ولقوا حالهم منخرطين بالقضية الفلسطينية. يعني صراحة كان وقتها في كتير أفكار كبيرة عم تتصادم بالعالم ضمن إيديولوجيات كبيرة. من جهة ناس عم بتنادي بمحاربة الإمبريالية وتقاسم السلطة بين الغني والفقير والعدالة الاجتماعية، ومن ناحية تانية ناس عم بتدافع عن الرأسمالية والاقتصاد الحر والليبرالية والديمقراطية وسيادة الدول. وهالأفكار تأثر فيها الشباب بلبنان وصاروا يرددوا شعاراتهم. وبالآخر ومع تراكم التعبئة المتزايدة بالمعسكرين والانقسام العميق على هوية لبنان والسياسة الخارجية والإصلاحات السياسية الضرورية،
ولعت حرب استمرت 15 سنة يلي عرفت بعدين بالحرب الأهلية، مع أنه المؤرخين بعضهم لهلأ مش متفقين يسموها هيك. عم تحكي جد؟ والله شو عم فكروا يسموها يعني؟ كان بدهم اسم اوريجينال، شي هين انكتب على كاتو أو شي. عودة للحاضر. بيستمد إذن الانقسام الطائفي الحالي جذوره من الماضي ورواياته المتعددة، وما في شك إنه صار هالانقسام أعمق بسبب النزاعات والحروب برات لبنان. الهويات السياسية الطائفية بلبنان ما بتترجم بس بالمواجهات العنيفة، بل كمان بأساليب أقل حدة، وبتبلغ هيدي الهويات ذروتها بحالات تسمى بالطائفية الظرفية، واللي هي كناية عن تعبئة للناس وتخويف بتقوم فيه جهة سياسية بأوقات محددة، مثل فترة ما قبل الانتخابات. جد صارت معكم؟ رح ياكلونا. انتخبني، اكلونا. عجل، رح ياكلونا. يلا يلا، وانت كمان انتخبني، اكلونا. بدك تريك من ايدك انت. يلا انتخبني، رح ياكلونا. يلا، مين بعد فيه؟ وبتظهر هيدي الهويات كمان بنظام الرعاية الطائفي الدائم يلي بيخلي المواطنين يتلقوا الخدمات والفوائد المخصصة لهم من خلال الشبكات الطائفية. فينا نوصف هالظاهرة بالاقتصاد السياسي للطائفية، وهيدا بيسمح لنا نشوف الطائفية من منظور غير التبعية العمياء، بل هي كمان نظام بيعتمد على الحاجة والمصلحة بغياب الدولة. وبالنهاية بتأدي هالمعادلة لتقاسم السلطة والرأسمال بين مجموعات عندها مصالح على حساب عامة الشعب. شوهت المنظومة بلبنان العلاقة بين الشعب والدولة، وقدرت تخلق طبقة شعبية لتعيد إنتاج نفسها ثقافياً وسياسياً. صارت الهويات الطائفية بتأثر وبتتأثر بشغل المثقفين والشخصيات الإعلامية والجهات الفعالة الاجتماعية يلي بيحافظوا عليها وبيرسموا هالة حول زعماء الطوائف يلي بدورهم صاروا المرجعيات الرئيسية ضمن طوائفهم. وبيملك كل زعيم من هالزعماء الطائفيين وسائله الإعلامية الخاصة فيه، مثل محطات التلفزيون والمواقع الإلكترونية والإذاعات وصفحات وسائل التواصل الاجتماعي اللي بتضمن تأثيره على الرأي العام بالعصر الديجيتال. وللأسف صاروا مناصرينهم جزء من المنظومة لأنهم بيساهموا بانتشارها. وبينما بتتناقض أوقات مصالح الزعماء، بيثبت التاريخ أنهم تعاونوا لحكم البلد بالعقود القليلة الماضية ورسخوا مع بعض سلطتهم وحميوا مصالح بعض. يعني استعملوا أساليب الأنظمة التوتاليتارية كبريون وطبقوها كل واحد على طائفته. صح، يعني كيم يونغ أون ضرب 10. كيم يونغ أون بمعراب، كيم يونغ أون بعين تينة. كيم يونغ أون فكرة هالمنظومة مش بس بتقوم على الطائفية، هي فكرة معقدة مركبة تشمل الطائفية أكيد، بس كمان السلطوية وحتى الذكورية وأكيد التحاصص. نجحوا الزعماء بتعزيز سلطتهم بفضل دعم المؤسسات الدينية والشبكات الاقتصادية والمالية يلي بنفس الوقت بتستفيد منهم وبتحميهم. بتشمل هيدي الشبكات المصارف وكارتلات الوقود وسماسرة مشاريع الإعمار والصناعيين وغيرهم، وبشكل سوا حكم نخبوي بتستفيد منه أقلية على حساب الأغلبية. واستفاد الزعماء كمان من دعم دول خارجية. مثلاً كملت الدول العربية والأجنبية اللي رعيت اتفاق الطائف تدخلها بالسياسة اللبنانية، وقدمت بحالات كتيرة دعم للنخب السياسية الموالية إلها يلي أنتجتها الحرب، الشيء يلي خلاها تحكم قبضتها على البلد. بتشمل هالدول المملكة العربية السعودية وفرنسا وأمريكا. اهلا وسهلا بالجار، تفضل. أهلا فيك. انا بدي اتشكرك كثير لانك ساعدتني بالاجار. اول ما يصيروا معي المصريات رح ارجع لك اياهم وعد. عيب يا زلمة، ولو الجيران لبعضها. الله يخليك. أنا ما بدي شي بالمقابل، بيهمني بس يكونوا مرتاحين. الله يحفظك. على سيرة الرياحة، بركي منشيل هالطاولة من النص لحتى الواحد يقدر يمد إجريه ويرتاح أكتر. قصدك طاولة القهوة اللي مستعملها كل يوم والولاد بيدرسوا عليها؟ ايه، حطها على بالكم. حس فينا نغير هالحمام. ليك ابنك زياد ضروري يكون عنده أوضة لحاله.
ومنذكر إنه التدخلات الأجنبية بسياسة لبنان الداخلية مبلشة من قبل سنة 1861 قبل ما يصير اسمه لبنان حتى، منا شي جديد. من هيك عبارة تدخل خارجي هي عادة على السمع بالمفهوم اللبناني، بينما بغير دول مستقلة هالعبارة تعتبر اتهام جدي أو جرم في ببعض الحالات يؤدي لأزمة دبلوماسية كبيرة أو حتى لحرب. المهم منزيد على لستة التدخلات الأجنبية بلبنان البلدان يلي بيّنوا بفترة ما بعد الحرب، أولهم سوريا اللي كانت وصية على لبنان بعد الحرب ويلي بعدها بتلعب دور أساسي بسياسة لبنان رغم انسحاب جيشها بال2005، وإيران يلي برزت تدخلاتها بال2005 وصارت واضحة وطاغية ابتداء من 2016، وما ننسى الدور السعودي ومن بعده القطري وأكيد الفرنسوية حسب ما يكون في مصالح لفرنسا. بهالشكل كمان استفادت المنظومة بفترة ما بعد الحرب من الدعم السياسي والمالي اللي قدمته الدول العربية والأجنبية المتنافسة بلبنان. بال1990 تلقى لبنان مساعدات مالية ضخمة لإعادة الأعمار، وكمان بعد حرب تموز مع إسرائيل بال2006 والمساعدات بأزمة اللاجئين السوريين بعد 2011. هالمساعدات اللي اجت على شكل منح أو ديون أو هبات على الرغم من ضرورتها ساهمت بتأجيل الأزمة الاقتصادية بدل ما تساعد بحلها. بس نطلع على أسباب الأزمة الحالية أغلبية الفضل بيرجع للمنظومة طبعاً، بس في كمان عوامل إقليمية ودولية لعبت دور مهم. دولياً السعودية وسوريا وإيران وأمريكا وفرنسا بشكلوا التأثير الأكبر على السياسة اللبنانية وبيدعموا معسكر ضد الثاني أو بيساندوا النخبة السياسية الفاسدة وبيضمنوا استمرار هيمنتها. فإذن قدرت المنظومة تتمركز بمناصب الحكم من خلال الولاء الخارجي والنظام الطائفي، ضعفوا مؤسسات الدولة وأنشأوا مؤسساتهم الخاصة وعملوا سبب للناس تضل عايزتهم ومتكلة عليهم. وطبعاً ما فينا نتجاهل خطر اندلاع حرب مع إسرائيل وهو تهديد بيواجه لبنان باستمرار ويلي كمان بيبرر مكانة حزب الله وحلفائه وهيمنتهم على أجزاء من البلد. من مين بتتألف المنظومة فعلاً؟ معروف أنه في زعماء بينحدروا من عيال إقطاعية من قبل تأسيس الدولة بال1920 أو من عيال شغلت مناصب عامة بعهد الانتداب الفرنسي، منهم زعماء لأحزاب قديمة ومنهم برزوا كقادة ميليشيات بالحرب الأهلية ومنهم انضموا للمعترك السياسي اللبناني بفضل ثروات هائلة جمعوها برات البلد، وكمان منهم جزء من حركات وتحولات إقليمية. وكمان قادة الميليشيات يلي استلموا مناصب وزارية ونيابية عينوا أتباعهم بمناصب رئيسية بالمؤسسات العامة واتفقوا بين بعض على طرق توزيع المناصب العامة بشكل إنه الكل يطلع له قطعة جاتو. نخبة المجتمع كريم دولا كريم، يعني مثل يلي بينقي كسالة وزعران الصف يروحوا يحكوا باسم الصف. بس السؤال هو كيف بعدهم عم يحكوا باسم الصف؟ لأنه انشدوا على العصب الطائفي نادين ولهوا الناس بأديان بعضها والناس لحقتهم ما بنعرف ليه وجاهم مساعدات خارجية ومؤسساتهم الخاصة صارت بدل مؤسسات الدولة. شو بك دخلك الناس عم نحكي؟ رواق شردت شوي. 1861. فإذن وبمختصر مفيد الصدامات بين الطوائف إلى تاريخ طويل وهي نقطة ضعف مادي معنا. مع الوقت تعقدت أكثر مع التدخلات الخارجية يلي خلت كل طائفة تتمسك أكثر بسردياتها وبمصالحها. هالتدخلات ما حلت المشاكل بل عملتها أضرب، بما أنه كل طائفة صارت شادة ظهرها بدولة خارجية، الشيء اللي خلاهم يتيسوا أكتر على نظرتهم للبلد بدل ما يلاقوا مشروع الطائفة الثانية بنص الطريق، وصار هيدا الترند. وبالرغم من الاتفاق بال 43 على تشارك البلد واللي سموه الميثاق الوطني ما بنيوا هوية لبنانية مشتركة بيتفق عليها الكل. وصحيح أنه الخلاف على هوية لبنان عبر عدة محطات بالتاريخ كان دموي، المشكلة أنه كل مرة كان يوقف الخلاف بلا ما فعلا يتعالج، فصارت حالة التشنج الطائفي هي السيدة أو الستاتوس كو بالبلد، الشيء يلي بالآخر خلى الزعماء والناس بدل ما يعالجوها يتأقلموا معها. على فكرة منا مستحيل الخبرية، غير بلدان كان عندهم مشاكل أعوص وعالجوها. خدها عنا نادين. ومع مرور الوقت وبينما حالة التشنج الطائفي كانت عبء على أغلبية الناس، كانت المنظومة عم تستفيد منها سياسياً واجتماعياً ومالياً، بشكل أنه ضعفت المنظومة الدولة وقدرتها على تقديم الخدمات، وصارت المنظومة هي تقدم هالخدمات للناس حسب طوائفهم، وهيك تمركز وتثبت النظام التحاصص الطائفي وكمل لسنين وسنين. بيتفقوا أعضاء المنظومة على تقسيم حصص وأرباح الدولة بين بعضهم، وبيختلفوا مرة كل 4 سنين بالعلن قبل الانتخابات ليذكروا الناس بالخطر الموجود على هويتهم الطائفية. يعني فينا نعتبر أنه الزعماء الطائفية هن رجال أعمال ملحدين هدفهم الربح.
وبيرتدوا مرة كل 4 سنين قبل الانتخابات. فيك تقول حاصله سيطرت المنظومة على البلد وضمنت إنها تبقى بالحكم من خلال تملكها إذاعات وتلفزيونات وجرايد ومصارف وجمعيات خيرية، ومن خلال تعاونها مع المؤسسات الدينية. وغطت سيطرتها الشاملة بديمقراطية شكلية بشكل إنه سمحت بإجراء انتخابات بلدية ونيابية بتنظمها هي وبتتحكم بنتائجها. طبعاً بيتحملوا اللبنانية جزء من المسؤولية لإبقاء هالمنظومة بالحكم. فالانتخابات كانت عم تنعمل من سنة 92، وعلى الرغم من تجديد مجلس النواب ولايته لنفسه بال2005 بحجة المخاوف الأمنية، دعيوا اللبنانية للإدلاء بأصواتهم 8 مرات بعد الحرب، و8 مرات قرر أغلبيتهم أنه يصوتوا لصالح المنظومة. طيب، أنا عندي سؤال شوي معقد. بما أنه مشاكل لبنان من قبل تأسيسه أسبابها طائفية، ومخاوف الناس طائفية، وأسباب عرقلة الإصلاح طائفية، والحرب طائفية، والأزمة طائفية، ليش ما الناس بتحرر حالها من هالكبوس وبتأيد أيام دولة علمانية؟ وهالدولة هي بتحمي حقوق الناس يصلوا كيف وين ما بدهم، وبتحمي وجودهم وأيامهم الدينية، وبدل ما هالدولة تضيع وقتها في تمثيليات طائفية بيستفيدوا من الوقت تيشتغلوا ويحسنوا حياة المواطن اليومية، ونحن بدورنا بيصير فينا ننتخبهم ونحاسبهم بناء على أدائهم، مش على أيديولوجيات قسطنطين وشكيب أفندي والأمير بتعرف فيصل. شو مشكلته سؤالك برنار؟ شو؟ إنه مثالي لدرجة إنه غبي. حدا لازم يقول لك اياها. بتعرف مين كان عم بيطالب بدولة مدنية على فكرة؟ مين؟ حلوف ما بتعرف. لا. بتقطع غبرك. لا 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 عم تحكي جد؟ أنا على التلفزيون. ما اوقحوا. أنا على العالي قدام الدولة العالم. اصلا مدنية. انت طبق دستور وما حدا قدك يا حبيبي. كنت بدي ضحكك لأنه حسيتك محقون شوي. شو